الآن نواصلوا. واش قالنا أيضا؟ احسبوا الطول ان. إذا لحساب الطول ان نفس الشيء نطبقوا، ولكن ناخذ هذه النسبتين، ناخذ هذه الكسرين بهذا الشكل. يعني ان موجودة هنا، ناخذ ان على AC يساوي ان على BC، ونفس الشيء نعوضوا كل الضلع والطول ديالو. يعني بهذه الطريقة ان على AC يساوي ان على BC. إذا ان 2.5، AC هو 10، ان مجهول نكتبه كما هو مجهول، و8 ان يساوي بالعملية الثلاثية رايحين نلقاو 2 سنتيمتر بهذا الشكل. الآن ننتقل إلى حل الوضعية الإدماجية، وهي حول الكسور. إذا يتقاضى العامل صلاح الدين شهريا مبلغ 48,000 دينار جزائري، يخصص 8/24 للكراء، 1/4 للأكل، و1/12 لمصاريف مختلفة. أولا رتب تنازليا الكسور التي تمثل هذه المصاريف. يعني كامل هذه المصاريف رايحين نرتبوها تنازليا. بمعنى تنازليا وكأنك نازل من الأدراج، يعني من الأكبر إلى الأصغر. ولكن لازم أولا واش نديرو؟ لازم نوحدو المقامات. دائما لازم نشوفو، لاحظوا، لازم نشوفو إلى المقام الكبير، يعني نشوفو إلى 24. لازم 4 نرجعوها 24، 12 نرجعوها 24. ولكن كيف يا أستاذة؟ أريكم الطريقة. ناخذ الأكبر نقسموه على، مثلا خذيت 1/4 الكسر هذا، 1/4 ناخذ 24 نقسموها على 4، حتى اللي ما حافظ جدول الضرب يستعملها. إذا لاحظوا 24 قسمة 4، إذا يساوي ماذا؟ 6. بمعنى رايحين نضربوه هنا في 6، ويساوي ماذا؟ إذا 6 على 24. الآن 12 واش نديرو؟ 24 نقسموها على 12 قسمة 12، إذا تساوي 2. إذا هذا الكسر رايحين نضربوه في 2 بهذه الطريقة. إذا ويساوي ماذا؟ 2 على 24. إذا خلاص عندنا الكسر الأول 8 على 24، نكتبوه هنايا هكذا يظهر لنا أحسن. إذا 8 على 24، 6 على 24، و2 على 24. إذا فقط رايحين نقارنوا ما بين ماذا؟ البسوط. قلنا تنازليا من الأكبر إلى الأصغر، يعني هنا رايحين نبدأ بالأكبر. إذا الكبير هو 8، إذا 8 أكبر من ماذا؟ 6، وأكبر من 2. رايحين نعوضوا رايحين نرجعوهم كسور، نقولوا دايما لدينا 8 أكبر من 6 وأكبر من 2. إذا الكسر 8 إذا هو 8 على 24. الآن 6 على 24، 2 على 24. إذا نقول هنا الكسور الأولى، يعني الكسر 8 على 24 هو في الأصل 8 على 24. الآن 6 على 24 هو ماذا؟ هو 1 على 4. الآن 2 على 24 هو 1 على 2. وهكذا نكونوا قارنا أو رتبنا الكسور تنازليا. الآن واش قالنا السؤال اللي بعد؟ عبر بكسر عن المبلغ الذي يمثل المصاريف الثلاثة معا. يعني واش رايحين نقوم بعملية الجمع، رايحين نجمعوا 8 على 24 زائد 1 على 4 زائد 1 على 12، ويساوي، تقدروا أيضا تكتبوهم هنا بالتوحيد، يعني 8 على 24 زائد 6 على 24 زائد 2 على 24. خط كسر طويل بما أنه المقام موحد، ورايحين نجمعوا البسوط، والنتيجة رايح تخرج لنا 16 على 24. هذا هو الكسر الذي يمثل كل المصاريف. بعد ذلك السؤال الاعتيادي، احسب المبلغ المخصص للكراء. إذا لاحظوا هنا في الكراء عندنا فقط الكسر هو 1 على 4، إذا لازم نرجعوه مبلغ، يعني رجعوه دينار جزائري، وبالتالي راح نضربوا 48,000 في 1 على 4 بهذا الشكل. 48 في، إذا أنا بديت بالكراء، إذا نعم بالكراء 8 على 24، إذا ضربت في 8 وقسمت على 24 بهذا الشكل. 48 في 8 قسمة 24، إذا تخرج لنا 16,000 دينار جزائري. نفس الشيء بالنسبة للمبلغ المخصص للأكل، إذا هو الكسر 1 على 4 نضربوه في دينار جزائري اللي هي 48,000. مباشرة رايحين نضربوا البسط في البسط اللي هو 48 في 1، واللي يبقى لنا نقسموا عليه. إذا نقسم على 4، إذا النتيجة هي 12,000 دينار جزائري.
الآن المبلغ المخصص لمصاريف المختلفة نفس الشيء، الكسر المخصص للمصاريف المختلفة نعم هو 1/12 نضربه في 48,000 دينار جزائري. بنفس الطريقة رايحين تكون النتيجة 4,000 دينار جزائري. الآن السؤال اللي بعد وش هو؟ هل يبقى له مبلغ ليدخره؟ هل يتبقى له دراهم يدسهم بهذا يخبيهم إن صح التعبير بهذه العبارة؟ إذا هل يبقى له دراهم؟ يبقى له نعم أو لا؟ إذا أنا نقول نعم. إذا نقول نعم. وش قالنا؟ إذا كانت الإجابة نعم أحسب المبلغ المدخر، ثم لازم أولا نحسب المبلغ المدخر وش شحال بقى له لكي يدخره. إذا واش نديرو؟ لازم نجمعوا المبلغ المخصص للكراء، المبلغ المخصص للأكل، والمبلغ المخصص للمصاريف المختلفة. بعد ذلك رايحين نقصوا من المبلغ الكلي، يعني مباشرة لاحظوا طريقتي 48,000 ناقص نفتحوا القوس نجمعوهم بهذا الشكل. بعد ذلك يساوي 48,000 ناقص 32,000 بعد ما جمعت كامل هذه الأرقام الأعداد. بعد ذلك لما نقصت النتيجة هي 16,000 دينار جزائري. إذن هذا هو المبلغ المدخر. إذن واش قالنا؟ ثم عبر عنه بكسر مبسط. إذا الكسر المبسط هو يعني كسر مختزل. لما نقول لك بسط الكسر يعني اختزل الكسر. إذن واش قلنا؟ لازم أولا نعرف المبلغ الكلي، أو نعم المبلغ الكلي كيف نعبر عنه بكسر. واش قلنا؟ لما وحدنا المقامات وحسبنا، لما وحدنا المقامات بهذا الشكل لقينا أنه 16/24. إذا 16/24 هي المبلغ أو الكسر الذي يمثل كل المصاريف. أنا لازمني الكسر الذي يمثل المبلغ الكلي. بما أنه عندنا 16/24 إذا الكسر الكلي هو 24/24. فهمتكم في كيفية حل وضعية بالكسور. مثلا هنا خرجت لنا لما حسبنا وحدنا المقامات، مثلا خرجنا 3/18 وقلنا أحسب الكسر المتبقي. وش هو الكسر الكلي؟ إذا نشوفوا هنا نعيدوه مرتين، يعني 18/18 نقوم بعملية الطرح. إذا هذه هي الطريقة. إذا بما أنه عندنا 24 إذا الكسر الكلي الذي يمثل المبلغ الكلي الذي يمثل لنا 48,000 إذا هو 24/24. ونكتب بهذه الطريقة 24/24 ناقص 16/24. هذا هو الكسر الذي يمثل المصاريف كلها. بعد ذلك رايحين نكتبوا بهذا الشكل 24 ناقص 16/24 والنتيجة هي 8/24. الآن الاختزال. كيف سنختزل؟ عندنا طريقتين. إذا الطريقة الأولى بما أنه 8/24 هو عدد زوجي على عدد زوجي، إذا رايحين نبدأ نقسمه على 2 بهذا الشكل. 8/2 4، 24/2 12. نفس الشيء مازال يلزمنا نختازله، إذا على 2 مباشرة. 4/2 هي 2 و12/2 هي 6. أيضا نستطيع أن نختازله على 2 وتساوي 2/2 1، 6/2 هي 3 بهذا الشكل. إذن هذا هو الكسر المبسط. هذه الطريقة الأولى. لاحظوا في طريقتي طريقة التفكيك كيف ستكون. بما أني حافظة جدول الضرب وأيضا أغلبية التلاميذ يوجد تلاميذ حافظين جدول الضرب. إذن واش رايحين نفكوا 8. إذن 8 هي 8 في 1. 24 هي 8 في 3. نختزلوا 8 مع 8 واش يبقى لنا؟ 1/3 بكل سهولة. شفتوا لما تكونوا حافظين جدول الضرب رايحين تنقصوا على أنفسكم. لاحظوا كامل هذه العمليات. إذا نتمنى يا ربي أنه نكون فتكم بهذا الفرض، وأرجو من المولى عز وجل أن يوفق الجميع. إذا نختم الفيديو كالعادة بالصلاة على النبي. صلوا معي عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.